بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم رايحين نديرو الدرس المخصص في كيف نعمل ان بروفيل اون ترافير تيب بيرسوناليزي. كيما درنا الدرس الاول تاع لو بروجي روتيي، يا اخي استعملنا لي بروفيل تيب اللي موجودين فيه كوفاديس. اليوم رايحين نديرو ان بروفيل تيب تاعنا حنا، راح يخرج من النوع هذا. انا راني خدمتو على كل حال، وجدتو، بصح درك نزيدو نشوفو مع بعض خطوة بخطوة كيفاش نديرو بروفيل اون ترافير تيب. النوع هذا عندو لو ديفير، معناتها نقدرو نطبقولو من بعد نقدرو نطبقولو لو تيب ديفير و لو تيب شوسي. لو تيب ديفير معناتها يولي يابليكيلو لو ديفير غوش دروات بورسونتاج تاع الديفير، و لا شوسي لا لارجور دو شوسي، البلايص وين تكون عريضة نقدرو نعرضو فيها. نبداو على كل حال، نديرو نوفو و نبداو نديرو لي بوان تاعنا. بون، نبداو لو بوان الاول، لا كوموند هادي دي اكس دي يغريك. دي اكس دلتا اكس هي لا ديستونس. بون لو بوان ان تاعنا الاول نديروها 1 متر، و دي زاد هي لا دينيفلي يجي 0. بون، ها هو هذا سي لو بوان تاعنا. هذا لو بوان تاعنا رايحين نابليكيولو لو تيب ديفير. نديرو لو دوزيام بوان اللي نابليكيولو لو بوان شوسي، راح يجي من النوع هذا. لا كوموند هادي 2 بوان ديستانس. علاه بوان دو ريفيرونس هذا، و بوان فيزي هذا، باه يجي لو بوان تاعنا انينيومون مع لا شوسي، مع لي 2 بوان هادو. و لا بوزيسيون ديستانس نديرو لا روت تاعنا دو 6 متر، دونك نديرو 3 متر. فوالا، هذا هاو لو دوزيام بوان تاعنا. باش نابليكيو لهم لي تيب، نجيو هنا ونقولو اتريبيوي ان تيب. فوالا، يجي لهنا ديفير، نعطيولو ديفير اوكي. هاو ابليكالو لو تيب ديفير. درك هذا شوسي، ابليكيولو لو تيب شوسي. فوالا، ابليكالو لو تيب شوسي. هادي لوبيراسيون هادي سي بون. دركا en même temps on va insérer une bordure, un caniveau et une bordure. كوفاديس 10 عنده على كل حال دي كانيفو دي بوردور مخدومين ديجا. نجيو حنا لهنا كوموند اوتي انسيري، نقولولو انسيري، ونجيو هنا بوردور اي كانيفو. فوالا، وعندنا دي تيب دو بوردور. حنا ننسيريو دابور ان كانيفو. بون، نديرو لو سي اس 2، لو سي اس 1 كانيفو. فوالا، وننسيريوه لهنا. هذا سي لو بوان دانسيرسيون، كيما راكم تشوفو هاو تنسيرا لهنا. نزيدو ننسيريو لا بوردور، انسيري لا بوردور تي 2 هادي، ننسيريوها لهنا. فوالا، هذا هاي لا روت نتاعنا، لا لارجور لهنا، لا شوسي و لا بوردور. دركا اون فا فار لو تروطوار. نابليكيو هاد لا كوموند اكس تي زد ابارتير دو سو بوان، لا بوزيسيون هذا، و نعطيوه دلتا اكس تاع 2 متر. دلتا اكس 2 متر. و لا بونت، هاي لا بونت. بون، راني
غلطت على كل حال. ماذا بيا ندير لا كوموند دي اكس بونت باش نستعملو لي كوموند بزاف وتعرفوهم. بون لو بوان هذا دي اكس قلنا سي 2 متر، و لا بونت نكتبو 0.02 باسكو لا بونت لهنا يحسبها اون متر بار متر، ولا تحب تكتب 2% سي لا ميم شوز، سوا 0.02 سوا 2%. فوالا هاو خرج لو بوان تاعنا تاع لا بوردير. فوالا درك هادي نسميوها لا ليني بروجي. لا لين بروجي راهي كملت. اون فا تراسي لا لين بروجي. نجيو لهنا نلقاو لي لين، عندنا لين بروجي. لا لين بروجي هي الفوقانية هادي اللي خدمنا. لا لين فوند فورم هي التحتانية خلاص. لا لين تيراسمون، لا لين طالو هما تاع لي طالو كيعودو عندك لي طالو، و لا لين لي ليني اوتر هما لي لين يجيو تاع البيتوم و تاع التي في سي و تاع التوفنون ابليكيو لي لين اوتر. حنا اون فا تراسي نوتر لين بروجي. نبداو لهنا نجيو لهنا. فوالا نتبعو اكزاكتومون لو تراسي تاع لا لين. فوالا هنا تكاو على اونطري، هاو تراسنا لا لين بروجي تاعنا راهي لا لين اون روج. فوالا دركا اون فا تراسي لي زوتر ليني تاع البيتوم. توجور اون فا فير لي بوان ابليكيوها بور تراسي هاد لي ليني هادو. شوفو نحكمو لاكس دو روت هنا ونهبطو. عندنا دي اكس 0 كامل يجي 0، وعندنا اونيكمون لا دينيبلي موان ليبيسور. كيما البيتوم سي 5 سنتيمتر دونك اون فا فير موان 0.05. لو تي في سي نديرو 0.15 سو سرا موان 0.15، و توفنا موان 0.25. راح يتراسيونا لي بوان تاعنا لهنا، ونزيدو لوتر كوتي نتراسيوه من هنا. علاه نتراسيوه من هنا؟ خاطر ماش كون نجيبو البوان هذا هنا ونديرو لا ميم شوز رايح اسمومون لا كي تبدل لو ديفير هنا، كي تبدل لو ديفير لا ليني هادي التحتانية ما تتبعش ما تسويفيش. دونك لازم من هنا نتراسيو لي بوان تاعنا باش كي لا ليني هادي تهبط ولا تطلع لي بوان هادو لي لهنا لي لينيين لي لهنا تاني لا ميم شوز يتبعو. دونك هاد لو بوان لي امبورطون مهم باش تفهموه. قلنا نديرو دي اكس دي زد. لا ريفيرونس هذا هنا قلنا دي اكس 0 و دي زد موان 0.05. هذا البوان تاعنا الاول. نزيدو منو هو دي اكس 0 موان 0.15، ومن بعد دي اكس 0 موان 0.25. فوالا هادو لي كوش تاعنا سو كوتي. درك نوليو الكوتي هذا لا ميم شوز دي اكس دي زد ابارتير دو لا 0 و موان 0.05، ومن بعد 0 موان 0.15، ومن بعد 0 موان 0.25. فوالا بربي ان شاء الله هم لي بوان جاو ملاح قد. دركا اون با ابليكي لي كوش تاع لو تروطوار. بون عندنا لا ميم شوز دي اكس دي زد ابارتير دو لا تروطوار نديرولو تاني اون ايبيسور دو بيتوم تاع 0.05، ونديرولو اون ايبيسور تاع دي في سي une épaisseur de TVC moins 0.15. Voilà. نزيدو نديرو tout venant trottoir نديرو moins 0.20.
فوالا يخرج لنا لو بوان هنا. نزيدو دو سكوتي لا الجهة هادي من هنا عندنا 0 موان 0.05. بون هنا قداش درنا البوان هذا درناه 0 يجي 0.10 ماشي 0. بون معليش من بعد نموديفيو 0 موان 0.10 و 0 موان 0.15. فوالا دركا بور موديفي كي تغلط بور موديفي ان بوان نجي لهنا و موديفي. فوالا موديفي يقول لك خير لو بوان. درك حنا نشوفو هذا ها درناه موان 0.15 وهنا قلنا نديرو 0.10 دونك نرجعوه 0.10. فوالا هذا 0.20 وانا درت منه 0.15 دونك نبدلو هنا نرجعو 15. فوالا نورمالمون لي بوان تاعنا كامل تخدمو تو لي بوان تاع تو لو بروفيل. دركا يريست تراسي لي لين قلنا لا لين بروجي او تراسيناها. لا لين فوند فورم هاي تجي هنا هي التحتانية هاك تسميها لين فوند فورم. بون هنا وتخرج لهنا وتفرمي. فوالا لا لين فوند فورم. لي ليني اوتر هادو تاع تسميهم على كل حال كيما بيتوم فوالا البيتوم يبدأ من هنا يقفل هنا. زيد لا لينيا اوتر تي في سي. فوالا تي في سي نجي هنا et puis on va fermer لهنا. فوالا تاع التروطوار لا ميم شوز. درك على كل حال لو بروفيل تاعنا راهو كامل بور لو تروطوار. نطراسيو تاني لي ليني اوتر كيما تراسينا هذا ويخرج لنا لو بروفيل كيما شفناه قبيل. بون دركا اون فا فوار لو ريزولتا تاع مادامني انا خدمتو ديجا لو بروفيل وراهو كامل ما نعاودش نزيد نسوفغاردي. دركا نشوفو لو ريزولتا كاسكو سافا دوني في البروجي روتي. راح نجيو هنا نقولو افيكتي لي بروفيل تيب تو سيليكسيوني كيما درنا. وهنا هاي لا روت سيمتر راني سميتها روت سيمتر افيكتي لا ميم شوز افيكتي. بون ديكاباج خلي ما نديروش على روحو ونقولولو اوكي. بون فوالا هو افيكتا الواحد. ودركا نافيكتيو لي بوان تيبي لي هضرنا عليهم لي ديفار ولا شوسي. نجيو هنا ايديتي لو طابلو دي فارياسيون. هاو يخرج لنا لو طابلو هذا. هنا نحطو لي ديفار تاعنا. لي ديفار هاهم هنا وهنا كوتي غوش وكوتي دروا ولا لارجور هاي هنا تاع الكوتي غوش وتاع الكوتي دروا. هنا اون فير ان اكزامبل. نديرو هنا موان 2%. لازم الانسان يتولى على لو سيني تاع لو ديفار.
كي طابي لي دو فالور لهنا يحط لك هو اوتوماتيكمون يكالكولي لي بيناتهم. بون كوتي دروا اون فا فير 2 اون فا متر هنا 2. فوالا لي لارجور اون فا فير ان اكزومبل برك. مثلا نهزو من البروفيل 15 لهنا كوتي غوش، من البروفيل 15 اون فا فير اون لارجور تاع 10 متر، اون سور لارجور ماشي تاع 10 متر، من البروفيل 15 حتى لو بروفيل 30. نشوفو كاسكو سا فا دوني. فوالا ونزيدو هنايا لا كلوطوي تاعنا هنا نديرو 2 متر، نديرو 2% بلوس 2 ولا هنا موان 2. فوالا كو تشوفو كي حطيت لا فالور هادي لهنا إلا كالكولي هو اوتوماتيكمون لي فالور انترميديير كالكولاهم وحدو. دونك هنا 2 وهنا موان 2. فوالا نديرو كيما هكا ونشوفو كاسكو سافا دوني في فوالا اوكي. دركا نجيو لهنا كالكولي لو بروجي، كالكولي لو بروجي. فوالا فوالا دركا كي نديرو لانيماسيون دوك نشوفو لا كان دارلنا افيكتيفمون بليكالنا لي ديفار ولا. فوالا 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 شوف هاي لهنا داير لا لارجور لا سور لارجور ابليكاي او ميم طون لو ديفار. هالا شوف لو ديفار كي تابليكا لهنا. فوالا فوالا شوف لو ديفار كي تابليكا. دونك الواحد تاعنا هو مليح. فوالا نتمنى ان التويتو هذا نفعكم على كل حال والسلام عليكم ورحمة الله.